طبيعة خلابة بسمائها الصافية ونسيمها العليل، بواحاتها ومناظرها التي تشرح الصدور. هي ولاية بدية، بوابة الرمال، معالم تدلك على الأصالة والتاريخ، ووجوه تحتفظ بروح الصحراء، تجتذب السائحين من أقطار المعمورة لتهتدي نفوسهم بسكون الليل ويفترش الرمال الحمراء. ولطبيعتها الرملية تحتضن بدية العديد من الرياضات، وها هي تستعد لبطولة الرملية لكرة القدم والكرة الطائرة.